السلام عليكم. معكم مروان. اليوم غادي نشوفوا ووردبريس، كيفاش نقدروا انستاليو ونتيليشارجيو ونعرفوا شنو هو ووردبريس، نعرفوا شنو هما الفونكسيوناليتي اللي فيه وشنو نعرفوا شنو فيه هو كامل. بون، اول حاجه غادي نبداو بها هي wordpress.org اللي هو لو سيت اوفيسيال ديال ووردبريس، اللي فيه نقدروا نتيليشارجيو ووردبريس، نتيليشارجيو لو بلوغين، نتيليشارجيو لي تمبليت، نعرفوا بزاف ديال لي انفورماسيون على ووردبريس من خلال هذا لو سيت هذا. انا فيه بزاف ديال لي تيم لي غراتوي، لي تمبليت لي غراتوي. بون، حنايا غادي نمشيو نعرفوا بعدا شنو هو ووردبريس. ووردبريس اللي هو واحد سيستم دو جيستيون دو كونتوني اللي كنسميوه هنايا ب سي ام اس، اللي جات من كونتنت مانجمنت سيستم. ووردبريس اللي كيخلينا نديرو لادمينستراسيون، لا كرياسيون اي لا جيستيون ديال لو سيت ويب ديالنا، اللي كنستخدمو فيه غير ان نافيغاتور انترنت بحال جوجل كروم ولا موزيلا. ووردبريس اللي تصايب في 2003 بلا فيرسيون 0.7، هي لا بروميير فيرسيون اللي خرج بها ووردبريس. بون، اليوم غادي نشوفو كيفاش نقدروا نتيليشارجيوه، كيفاش نديرو الانستالاسيون ديالو، كيفاش نقدروا نزيدو نانستاليو دي تومبليت ولا نتيليشارجيو دي تومبليت، كيفاش نقدروا نتيليشارجيو دي اكستنسيون ونانستاليوهم، وكيفاش نقدروا نسايبوا لي زارتيكل لي باج اي تو سا. بقاو معنا. هنايا عندنا لو سيت ديال wordpress.org اللي كنصحكم تدخلوا تشوفوا هو اصلا هو اللي تيليشارجيو منه ووردبريس. وكاين ان سيت اخر اللي سميتو wordpress.com. هاد wordpress.com هذا كيعطيكم نون دومين غراتوي، وكيعطيكم ليسباس فين تخدموا بوردبريس، تخدموا ان بلوغين ديالكم بوردبريس. بون، غادي نتيليشارجي ووردبريس، كنوركو على البوطون داونلود ووردبريس كيعطينا هاد لاباج هادي. هنايا الا بغينا نتيليشارجيوه، هو اصلا كيعطينا في الاول فاش في الانستالاسيون كيعطينا واش تعزل لا لونغ اللي بغيتي تيليشارجي بها. من هنايا كيعطيك ووردبريس اس also have valid en français. نقدرو نتيليشارجيو en français الا بغينا. نجيو هنا نديرو تيليشارجمون 4.7.5 هي لا فيرسيون الاخرى ديالو اللي فيها 8.8 ميغا بايت. هنا غادي نتيليشارجيوه. هاهو هنايا انا عندي ندير نتيليشارجي حيت ديجا تيليشارجيتو. فاش كتيليشارجي كتدخل سميتو اللوكال هوست ديالك، اكزامبل اش تي دوكس. هنايا كتجي كتحط ووردبريس ديالك، هو هذا كتجي كتحطو هنايا. هكذا نكونو حطينا الفيشي ووردبريس ديالنا في اللوكال هوست، ونقدروا نبداو انستاليو فيه. هذا هو الكونتوني ديال هذاك الفيشي ووردبريس. دابا غادي ندخلو انستاليو. اول حاجه كيطلب لنا ووردبريس هي نعزلو لا لونغ اللي غادي نخدمو بها. هنا تقدر تعزل، كاينين كاع لي لونغ تقدر تعزل. انا نخدم ان فرونسي. هي كيعطينا كيقول لنا بلي خاصنا نصايبو لا باز طوني هي الاولى. نمشيو نصايبو لا باز طوني، نمشيو لوكال هوست نديرو ووردبريس UTF 8. دابا غادي نكونو صايبنا لا باز طوني ديالنا.
غادي نمشيو سي بارتي. لا باز دوني سميتها ووردبريس. لا باز دوني سميتها ووردبريس. ليدونتيفيون روت مود باس اي لادريس ديال لا باز دوني هي لوكال هوست. فاليدي. هنا كتعلم مثلا بلي داك لي زانفورماسيون ديال لا باز دوني كامله سي بارفي. دابا غادي نلونسيو لانستالاسيون. كتعنا نديرو التيتر ديال لو سيت تيست. ليدونتيفيون نديرو un mot de passe. 1 minute. هنايا دار لينا بلي لانستالاسيون دازت مزيانه. دابا نقدروا ندخلو. وهكذا كنا انستالينا ووردبريس. نشوفو في الفيديو الجاي ان شاء الله.